عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إكمالا لمحاسن البيت الخمس، قلنا هو أول بيت وضع للناس. قد يسأل سائل: هذا البيت والخصائص هذه، كونها خيرة الله من أرضه، قبلة المسلمين، أنه يحاج، أنه يجوز أن يطاف به، يقبل الحجر فيه. قد يقول قائل: وين هذا المكان؟ فالله سبحانه وتعالى قال: للذي ببكة. بكة غير مكة. بكة هي فيها أقوال، لكن أصح قول فيها هو المكان المزدحم. لا يوجد موضع في الأرض يزدحم فيه البشر إلا الكعبة وما حولها، مسجد الكعبة، ولهذا تسمى بكة. هي الكعبة وما حولها لكثرة الناس يطوفون حول هذا البيت ويصلون فيه والمتواجدين في هذا المكان. مكة، أما مكة غير بكة. مكة هي الماء القليل، يعني في المكان يطلق على المكان الذي ليس فيه ماء. مكة هو المكان الذي ليس فيه ماء. ومعروف مكة كما قال إبراهيم: بواد غير ذي زرع ولا يوجد فيها إلا بئر زمزم. بعد ما ذاك لما نفد الماء ما يوجد ماء، فهي سميت مكة لقلة الماء فيها. حتى الناس كانوا يسمون منها لأنهم كانوا يتزودون بالمياه. ويوم التروية يوم 8 يسمى يوم التروية، للناس يحملون الماء من بعيد ويدخلون معهم منى. على كل حال، هذه البقعة المباركة هي بكة. طيب، الخصلة الثانية اللي هي في هذه الخصال الخمس: مبارك. من بركة البيت المغفرة، يعني ما حج الحاج كما يقال إلا للمغفرة. كل من قصد هذا البيت في حج أو عمرة الله سبحانه وتعالى يغفر له ويقضي، يعني ما من مهموم ولا مكروب ولا محزون يذهب إلى هذا المكان إلا يقضي الله حاجته ويغفر ذنبه ليأتي إلى البيت. الحجاج والعمار وفد الله دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم. فالمبارك من بركة أن الصلاة الواحدة فيه تعدل 54 سنة. الصلاة الواحدة نافلة وفريضة. وفي علماء يقولون أن المضاعفة هنا ليست فقط في الصلاة، مضاعفة في جميع الأعمال. فهو مكان مبارك، والبركة هي الخير الكثير. هذه هي الخصلة الثانية التي يعني ذكرها الله سبحانه وتعالى في محاسن البيت العتيق. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم إن الله يهدينا سواء السبيل ويخرجنا من الظلمات إلى النور. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان.